نجم يسجل اهداف. ما يدرون، لا ما يدرون، دفاع الغيرة ما يخاف. ما يدرون، يقولون الوسط عندهم لواعيب. ما يدرون، ما يدرون، وسطنا قبالهم ذيب. ما يدرون، لا ما يدرون. جيت حتى تنضرب، حط نفسك بموقف صعب. هذا العراق ابو اللعب، شوف الجول، شوف الجول. العراقي ماكو مثله بالساحة، من ينزل أسد اللعب فن وتكتكة. وشوف الجول، شوف الجول. وشوف السرعة، بشير شباب. اسود في عرضية اخر فيها الاكبر من العرضية، وقت العرضية، جول، جول اول لمصلحة المنتخب العراقي، هدف اول للمنتخب. وصلنا هنا في كرة ملعوبة، يسجل، يسجل ثاني اهداف وهدف الامامي لمصلحة المنتخب العراقي. دفاع عندهم جبال. ما يدرون، بخبرته الكبيرة ما والعريضة. يدرون، هجوم العدنا زلزال. ما يدرون، يقولون فرصة ل1-0، هي واحد، هي واحد. نعم، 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 المنتخب العراقي يأتي في الدقيقة الأولى من الوقت بدل الضايع. مهند عبد الرحيم يسجل البديل. هذا العراق ابو الشرف صار ويدفع الهدف. كم حارس من اشتكى، وشوف الجول، شوف الجول. البديل على يأتي بأول أهداف المنتخب.